عسلامة، شنو حواليكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. غبت شويه على اليوتيوب، غبت برشا برشا برشا. وفما اللي بعثوا لي على الانستغرام ولا على الفيسبوك قالوا لي وينك واسكو قصيت ولا شو نقول لكم. انا راني امبوسيبل ومستحيل لو كان نقص من الدومين هذايا. راني ديما مكمله فيه وديما باش نقعد نعمل في لي ريشيرش وديما باش نقعد نبارطاجي معاكم في الحاجات اللي انا نحبهم، خاطر بالحق الدومين هذايا انتريسي بيه غادي من برشا. دونك غبت على خاطرني انا سنابي عندي برشا بروجيات وبرشا خدمه، فريمون خدمه لهنا. دونك سي بور سا. فرحانه على الاخر على خاطرني اليوم قاعده نصور لكم في الفيديو هذا، ومستنيه عندي برشا اني نوصل لكم اليدي هذيا. دونك باش ما نطولش عليكم برشا هكا في البدايات، وما تكونش بدايه طويله وكل. دونك جيبوا حاجه هكا تشربوها خاطر الفيديو باش تكون طويله شوي، وخلينا نبداو. في كل عام في البريود متاع راس العام وتبدا هكا فان داني وفيها شويه الكريسماس وكل. دونك في البريود هذه لو كان تلاحظوا انتوما الفترات الاخرانيين، يعني العوام الاخرانيين، فما مبدا قاعد يتنشر بشوي بشوي، فما عباد قاعده تتبنى في المبدا هذا وقاعده تعمل فيه، اللي هو مبدا الجولز متاع متاع العام الجديد. يعني انا شنو باش نحط اهداف في العام الجديد. برشا عباد قاعده تعمل فيها الحكايه دي، وانا فرحانه على الاخر انه مبدا مزيان كيف من هكا قاعد ينتشر. وانا كنت واحده من العباد اللي تشجع على المبدا هذا سافي 4 ولا حتى ممكن اكثر. كل عام قاعدين نعملوا فيه كاكزرسيس في اخر العام على الجروب فيسبوك نتاعي عندما نتامل في روح والعقل، وكفي البيو يعني كان ما كمش في الجروب نتاعنا تنجموا تدخلوا معنا. السنه قلت علاش ما ناخذوش هالمبدا هذايا ونفتفتوه بشوي ونقعدوا نفسروه اكثر. نتصور هكايا باش يكون خير. دونك ليكزرسيس نتاعنا اللي بساسين نعملو فيه اللي برشا نجح معاهم وبرشا قاعدين يوصلوا للاهداف نتاعهم عن طريق ليكزرسيس هذايا، اللي انا واحده من الناس كل عام قاعده الحمد لله قاعده نوصل على الاقل 80% من الاهداف اللي نحطهم. ماهوش ماجيك وماهوش حاجه ماهيش معقوله ولا ماهيش لوجيك، لا كل شيء نعملو فيه معقول وممكن. هذاك علاش اي انسان قاعد يتفرج فيا تو راك تنجم تطبق الاكسرسيس هذا وتنجم توصل لاي هدف تحب تحطه في 2022، اما اكونديسيون. ركزوا لي على كلمة اكونديسيون. وبارمي لي كونديسيون اللي باش نحكيو فيهم هما المراحل متاع الاكسرسيس هذوما اللي احنا لازمنا نتقيدوا بهم. الحكاية هذيا مقسومة لعدة مراحل. المرحلة الأولانية وهو إنه نفهموا إحنا علاش نعملوا في الإكزرسيس هذايا، على خاطر ما فما حد شيء أنت تنجم توصله طونك أنت ماكش مقتنع به. هو صحيح الإكزرسيس فيه إنه إحنا باش نكتبوا الأهداف متاعنا، أما شنو الهدف من إنك تكتب أهداف أنت ماكش مقتنع إنك باش توصل لهم، أو أنت ماكش مقتنع إنه كتابة الأهداف هذيك باش تخليك توصل للهدف. يعني الاقتناع هو اول حاجه لازمنا نبداو بها. دونك اول مرحله لازمنا نقتنعوا بالاكزرسيس اللي باش نعملوه، وباش نوصلوا نقتنعوا لازمنا نفسروا الاسباب اللي دفعتنا واللي خلتنا نخمموا في اكزرسيس كيف من هكايا باش يعاوننا انه نوصلوا به لاهدافنا، وعلاش اصلا نحطوا في اهداف. علاش مش نخدم طول انا وين نوصل، علاش ما نعيشش الحياه كيف ما هي. هذه فزة قالوها لي راهم برشا، هذيك علاش قعدت نعاود فيها وقاعده نحط فيها في اي اكزامبل. هذه اول مرحله. نجيو توا للمرحله الثانيه من الاكسرسيس، وهي التسامح مع الذات. نشوفوا كيفاش نتسامحوا مع الذات متاعنا وكيفاش نوصلوا نحسوا بالسلام الداخلي. هذه المرحله الثانيه. بعد ما تسامحنا وتقبلنا الاخطاء متاعنا، تويكا باش نجيو للمرحله الثالثه اللي هي الرضا بالذات وبالواقع اللي انت فيه. ما فما حتى شونجمون في الدنيا هذه يصير اذا انت ما تقبلتش اللي انت فيه تو. لازمك تتقبل باش تنجم تتعدى الشيء هذاك وتجذب الحاجه اللي انت تحب عليها. دونك انت قاعده تقاوم، دونك انت قاعد رافض تام للي انت فيه، ماكش باش توصل للي تحب عليه. المرحلة الرابعة هو يجي وقت ليكزيرسيس تويكا الكلو لهنا باش يكمل ليكزيرسيس، وباش نبدو نكتبو في الاهداف نتاعنا. اما شنو ما باش تقولي انس اسكو في علم لدني اني نكتب هدف، ما نجيب ستيل ونبدا نكتب لا.
كتابة الأهداف فيها شروط وبرشا شروط، مش برشا اما فيها شروط كمان، والشروط هذه لازمك تفهمها باش كي تكتب هدف تكتبه بطريقه صحيحه، باش في اخر العام وقت اللي تعمل كومباريزون اسكو انت وصلت للهدف هذاك والا لا، تكون وصلت للهدف هذاك. يعني انت وقت اللي تبدا تكتب لازم طريقه الكتابه متاعك هي اللي تخليك وهي اللي تشجعك وهي اللي تفتح لك الطريق باش توصل للهدف متاعك. دونك راهي حتى كتابة الأهداف بالستيل والورقة راهي فيها شروط. باهي الحاجة الخامسة واللي هي الأخرانية اللي أنا هذيا نشجع عليها على الآخر ونحسها أهم حاجة، هي إنه نعملوا جلسة لإطلاق النوايا متاعنا. خاطر اللي كنا نعملوا فيه شنو هو كيما البنية، بنينا احنا توا النية متاعنا وبنينا الطاقة متاعنا بطريقة صحيحة بطريقة سليمة. توا سيبا باش نعملوا ديبلوامون. دونك لانفورماتيك نقولوا بعد ما تعمل السيستم تاعك تعملوا ديبلوامون. احنا كيف عملنا النية متاعنا بنيناها حاطين لها كل شيء، تويكا باش نعملوا لها ديبلوامون نتاعها وباش نخلوها باش نسيبوها للكون. يعني باش نطلقوا النية متاعنا للكون. كيفاش باش يتم اطلاق النية هذيا؟ عن طريق حاجه تنقولكم عليه كي نبداو نحكيو على البارتي نتاع اطلاق النوايا.